على واحد. جدع جدع. احسن. ايوه كده جدع. ايوه كده جدع. احسن. واحد عشان شغال. قبل ده احنا بنشغله. امسك يلا. ايوه كده جدع. امسك يلا. امسك يلا. ايوه كده. احسن. احسن. جدع جدع. هات لي بوصه اضرب في الارض. جدع جدع جدع. هات لي البوصه. طبعا احنا جينا قلنا بنشغل بالبوصه عشان الكلب ما يتوجعش، اللي هو يحس اللي هو بيتضرب بس ما توجعهوش. جدع. ايوه كده جدع. ايوه كده. مره في الارض مره على الكلب. ايوه كده. احسن احسن. امسك. ايوه كده جدع. جدع. اهو. مره على الارض مره على الارض ومره على الكلب. تعبت يا لهوي. انا هعمل ايه؟ طيب خش برضو كده اهو. مره على الارض ومره على الكلب. امسك. احسن احسن. امسك. ايوه كده. ايوه كده جدع. امسك. ايوه كده. ايوه كده جدع. الكلام دوت بنعملوه للكلب اللي بيبقى شغال. بتضربه بالبوصه للكلب اللي شغال. الكلب اللي مش شغال طبعا او الكلب اللي لسه جديد ما ينفعش اللي انا اخلي البوصه تلمس جسمه عشان الكلب ما يخافش. زي الكلب الجيرمان اللي هناك ده خايف زي ما انت شايفه كده اهو قاعد مع حاله، فطبعا ما ينفعش انت تخش عليه ببوصه لان الكلب لسه خايف زي كده. مره بقى بتشغل كده اهو بالكمامه ومره بنشغلوه